نكونوا غير من واحد الجهه، حنا حايرين نطلوا فين بغينا وانتم وطل غير ما تجيش تصدعيني. دابا سيري طلعي على البوزبال اللي عجبك، سيري تفرجي في الناس toxiques اللي كيضلوا يسبوا فيا شحال ما عجبك، ولكن ما تجيش تكتبي لي الراي ديالك ولا تكتبي لي قال عليك فلان وقال عليك فلان. لا اسمح لكم بذلك، صافي هنيونا. Faites très attention aux émotions اللي كدوزو منهم، ça peut vous détruire et ça va vous détruire. Faites très attention. مايا اللي عند الدراري ولكن ما جمع والو، ديروا خطه باش تجمعي فلوس، صبري عام عامين تديري تحت منك رزيق مهم ومحترم، وديك الساعة عاد سيري شوفي اش باغا ديري. ما يمكنش لك تمشي تنقزي في الحياة وتدخلي لها بالجهد وانت كتافك خاويين وجيبك خاوي، غتمرمدي غتكرفسي وغتكوني انت ما كتعرفيش التكرفيس وما كتعرفيش التمرميد. اللي عندها الولاد ما يمكنش لك تجي تدفعي الباب وتمشي تقولي va te faire foutre، ça ne marche pas comme ça. حيت هو ملي غتقولي ليه va te faire foutre ما يعطيك حتى ريال، المحكمة غتخرج لك 500 درهم من البعنوك. هادشي الا هو محترم، d'accord، الا هو كيشد un salaire basique غيعطوك 500، entre 500 et 800 درهم الدري. فاش قادك شحال من راسو شحال كياكلو. donc الا ما عندكش في جيبك والو، ما عندك خدمة ما عندك ردمه، كطيحي من المزان، كطيحي الراس وكديري option تدرويشيت، يا سيدي يا مولاي، كتنوضي تقلبي على خدمة، ديري السبب اي حاجة وجمعي الفلوس وتقرطي وتسقرمي، ملي ديري تحت منك رزيق اللي غادي يهزك واحد العام واحد العامين، ديك الساعة حلي الباب وزهزي ولادك وسيري. mais باش تولي بغا انا حاسه بك باغا تطرطقي وربي اللي عالم بك، ولكن جيبك خاوي باغا تزيدي خلفه، غترجعي مدلوله، الدور غيضربك البرد وغيضربك الزناقي وغتشوفي ما عندك كي ديري. عارفه الدنيا شحال صعيبة والزنقه شحال صعيبة و se retrouver seule، حيت واخا تمشي عند امك سيمانه جوج نهار حتى يبداو عليك عيط لك ما عيطش لك وعيطي ليه. تخيلي دابا انت باغا تصنطي عظامك يبقاو عليك وبداو يدوروا لك في ولادك، تسكت ناري ولدك شحال قبيح، تشدي بنتك ناري شحال قبيحة، وانا اللي صدعونا وانا وما الكلام. الوالدين هاد الوقت هما براسهم ما بقى عندهم خاطر، كيكونوا مولفين واحد ال système كتدخلي عليهم تيبولات كدير لهم الطيارة. ما هي عندك الطيحه في الفخ كتحاول تستفزك. هانتوما شوفوا والله لا والله لا كتزايدني عاودي شحال ضحكنا داك النهار. الامومة هي تبقاي جالسة وهانتي راه جالسة معاهم، لا je peux je sais pas. عيطت لها la NASA تطلع l'espace، c'est une mauvaise mère. البنات اللي خدامين في la RAM c'est des mauvaises mères، كيغبروا ب3 ايام ب5 ايام. البنات اللي انا كنعرف شحال منهم كيمشيو يقراو في فرنسا بوليداتهم، كيخليو وليداتهم مع مواتهم وباواتهم مع leurs parents وكيمشيو يكملوا spécialité ديالهم في فرنسا. واش c'est des mauvaises mères؟ Mais y a des sacrifices في الحياة، متبقاوش تسمعوا هضره البوزبال لا يحاول هذاك لا يحاسب، non y a des sacrifices. Donc ولادك مع leur papa ولا مع ta maman راك ما ليحاهمش، d'accord. اللوحان هو ملي كتخليهم عند الجيران، اللوحان هو ملي كتخليهم في un orphelinat، اللوحان هو ملي et encore l'orphelinat c'est une option اللي الله يكون في العوان هادوك اللي كيخليو وليداتهم في l'orphelinat، والله يكون العوان لاي واحد ما قدرش ما عندوش le choix او ما عندهاش le choix. Mais ملي واحد من les parents كيتكلف بالوليدات ça s'appelle pas abandonner، c'est le rôle، c'est le rôle en attendant كيكون un sacrifice عند l'un des parents. Donc الله يعطيكم السر، بقاو تحلوا شوية دماغكم وباركه من الهضرة ديال الخنز، بركة من الهضرة ديال الجهل هذيك ديال ايوا لا حتي ولادك وداك الشيء حقير. Y a des mères même elles sont présentes بحال هي دابا الاخرى elle est présente mais elle est catastrophique. Vous l'avez déjà vu dessiner avec ses enfants ou la créer un espace culturel de la lecture. Hein, vous avez déjà vu ça? Un reportage animalier. Rien. Des leçons de langue, une autre langue. بنادم ما عندوش اللي بنادم كيعرف يدوي باش يربي ولادو على الهضرة. Non, le papa et la grand-mère ne peuvent pas remplacer la présence de la maman. هاد الهضرة هادي منين جبتوها؟ علاش؟ هاد الهضرة كذوب، هاد الهضرة كتبغيو تقنعوا بها راسكم باش تحسي براسك importante، باش تحسي براسك indispensable. Sauf que سمحي لي، si tu as un engagement ولا si tu dois sacrifier quelques mois ولا quelques années pour le bien-être dans le futur, oui, l'option du papa, c'est le papa. علاش كتلصقي الاب en deuxième lieu؟ حيت كتزوجوا بالفشلاء، حيت كتزوجوا بالرجاله ما كيعرفوا يبدلوا خروق، ما مربيين الكبده على ولادهم، ما مكونيكتيين مع ولادهم émotionnellement، donc vous n'arrivez pas à leur faire confiance، حيت عارفه الراجل ما كيعرف يلبس لبنته الصباط، ما كيعرف يدير لها كرينات، ما يعرف يلبس لولدو الحوايج، ما يعرف يبولو ويبدل ليه الخروق. C'est normal que كتقولي ماشي بحال le père. لا اختي، كاينين des pères qui sont exceptionnels، aussi bons que les mamans، aussi حنان que les mamans. ال défaut فينا حنا. غادي تقطع من دابا من دقيقة و13 ثانيه، غنعاود نحلو live. نتوما اللي كتعطيو هاد الجمل هادو، نتوما اللي كتخليو الرجل ما يربوش الكبده على ولادهم باش تسمي انت احسن منه. انت راك الام وهو راه الاب. خاصكم تعطيو المساحة للرجاله وتريسبونسابيليزيوهم ملي كيحمل معاك حتى كتولدي، حتى كيكبر الدري. هذيك اللي كيقول لك لو ما يكشفش عليا راجل، كيكشف ويشوف ويبدل لك خروقك ملي تكوني نافسه، ويغسل لك ويقاد لك وينوض يهز ال bébé ويغسل ليها ويقاد ليها. اييه، c'est son devoir. ما فهمتش انا هذه ديال لا واحد الاب، حيت نتوما فيكم واحد الغرور، كتبغي تبقاي انت ديما هي اللي عندك l'option A، انا هي الام. ايوا اختي لا، حتى هو راه حتى هو الاب، mais خاصو يكون un bon père وتكوني عاطياه فين يكون un bon père. ال défaut ديالنا حنا كمغربيات ديال ها ويلي الراجل يبدل الخروق، طيحتي به، سيري نوضي بدل الدري. لا، يبدل الخروق مالو؟ علاش يبدل الخروق؟ ينعس البنت ولا ينعس الولد، علاش ما ينعسهمش؟ لا ويلي، ينعس ولدو بلاتي. يوتيوب راكم باقيين مونسين، والله الا c'est dommage، ما كيطلعوش ليا les، c'est dommage على les ديالنا حنا، ان مواتنا وجداواتنا و la génération اللي قبل هما اللي ils ont créé واحد des pères irresponsables. الراجل حق يمشي يخدم في الزنقة ويدخل لدارو، oui مولاي السلطان اللي يدخل ويغسل ليه رجليه ولا وجدي ليه الحمام. ولادو كيخافوا منه وما عنده حتى علاقه، ما كيعرف حتى ولادو فين كيقراو ولا ما كيعرف والو وصافي. Non، je suis désolée، les commentaires، dommage. Perso je préfère. وكارول عندك les deux بجوجهم مزيانين. كاين اللي كتخاف على ال bébé البنيته من انه باها يبدل لها ولا يعومها. غلط غلط، راه نتوما اللي فيكم défaut. علاش ما يعرفش يعوم؟ عنده اعاقه مثلا ولا مالو؟ ماشي être humain؟ C'est un être humain، عنده جوج يدين، عنده مخ، يدخل اليوتيوب ويشوف كيفاش كنعومو un bébé. وانت راك ناعسه وهو راه طيب لك واحد الكاسرونه ديال شي كاميله، شي حاجه، ويهز ال bébé ويبدل ليها ويشدها في الصالون ويغني ليها ويربي عليها الكبده. ما فيهم المشكل. الحياة هاد الوقت اللي حنا فيها خاص بجوج، on est les parents. علاش انت خاصك تكوني احسن منه؟ لو انت عندك les fonctions ديال ال bébé، علاش؟ حيت انت اللي كتحملي، c'est ta part، oui، mais تكتب علينا، oui، mais après il doit prendre الحصة ديالو. ما هي عندك تجاوبها، والله لا جاوب. كاين شي حد كيجاوب حمقين. واش عمركم شفتوا شي واحد بعقلو كيجاوب مسطي في الزنقه، كيهتر كيغوت؟ كارول سماحة ولا شي وحده مزعوطه في وائل كفوري وكتكرهو كتغوت وائل كفوري وانت ماشي راجل. وشنو غتقولي لها؟ علاش؟ اش دار لك؟ علاش كانت عندك معاه شي علاقه؟ وهي تقول لك كنعرفو، قالها كانت وقع لي معاه واحد الستون. تقدر توريك تصاوره معايا، سلمات عليه شي نهار ولا بصح كان معاه شي حاجة تسطات، كتجبدو بالليل وبالنهار، c'est tout. Don't forget زيدي الراجل يحمل. اختي شغلك هكا، كنتي عندك افكارك حماريه، loin de moi. سيري دوك الافكار ديالك ديال البوزبال سيري تلقاهم عند البوزبال. اما الا مازال ما فهمتيش باش تكوني شي حاجة équilibrée في حياتك، ان الراجل c'est ton partenaire في الحياه، انكم partenaires بجوج كتعاونوا على الدنيا بطريقة équitable، وفي الدار مسؤول انه يعاونك efficacement، وماشي يعاونك، راه il est en train de faire sa part du boulot. فهمتش؟ عنده الدراري اش دركم. انك ملي تكون انك مراتك والده وانت تخرق ال bébé وتعوم ال bébé، اش ضرك؟ واش ما كتبغيوش vos bébés؟ ما فهمتش، ما عندكش معاه بزاف. وملي كتلقاي الرجالة ديالنا حنا كيقول على ولدو بعلوك، اجي داك البعلوك، اجي داك الحمار، راه باين ال plan. هما هادو اللي كيدويو. voilà، حيت انت دالك الفلوس ما لها علاقة حتى حد ما دار ليا شي حاجه. كلشي واحد دار ليا شي حاجة كنا باين عليه. واش بانت لكم شي حاجة بانت على شي حد؟